بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم راح نحكي عن البوكس سايزنج. أكيد راح تسألني طب وين المشروع اللي كنا شغالين إحنا عليه في المحاضرة السابقة؟ راح نتعلم شوية مفاهيم مهمة جدا لتكملة المشروع، وأولها اللي هي البوكس سايزنج. تعال نتعرف عليها. هذا الفيديو برعاية بوبين أكاديمي، تقدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. راح أسيب لك لينك التواصل في الديسكريبشن. حكينا سابقا عن البوكس موديل. نتذكر شو كانت الفكرة؟ إنه الويدث هو عبارة عن ليفت بوردر زائد الليفت بادنج زائد الويدث زائد الرايت بادنج زائد الرايت بوردر. إذا ناسيها الفكرة هاي ارجع احضر المحاضرة اللي كانت في قسم فاندمنتال اللي بتحكي عن البوكس موديل. الهايت نفس الفكرة، توب بوردر زائد التوب بادنج زائد الهايت زائد الباتوم بادنج زائد الباتوم بوردر. هون بحكي لك إنه أنا في عندك بوكس صندوق عرضه 300 وطوله 50 بكسل، وفي عندي كمان صندوق، وفي عندي كمان صندوق. لو اجيت حكيت لك إنه أول صندوق عندنا إياه اللي هو أول بوكس رح نعطيه بادنج من الليفت والرايت 10 بكسل. طبعا أول قيمة هي التوب والباتوم، نتذكر الحكيها علمتك إياه بالفندمنتال. شو رح يصير؟ رح يصير كالآتي: البوكس رح يكبر. بالضبط شو اللي صار؟ قال لك الويدث انت عندك 300 زيد عليها 20، يعني انه قلت له ليفت ورايت، ليفت 10 ورايت 10 هي 20. 300 زائد 20 راح تساوي 320. فصار هسه عرض الصندوق قديش؟ برافو عليك 320. لو اجينا على البوكس الاخضر وحكيت له بوردر 10 بكسل سوليد بلاك، شو يعني؟ راح يصير من كل الجهات للبوردر 10 بكسل. طب كنا نحسبها بسيطة، الويدث 300 ليفت ورايت هي ليفت بوردر ورايت بوردر 10 10 صارت 20، فالويدث 320. طيب والهايت؟ بالضبط الهايت 50 زائد توب وبتم 10 10 حتصير 20. 50 زائد 20 صار عندك الهايت 70، يعني الهايت بطل 50 صار 70، والويت بطل 300 صار 320. وهذا البيهيفير، شو حكينا عن كلمة بيهيفير؟ شو معناها؟ السلوك، برافو عليك. وهذا البيهيفير هو الديفولت اللي اسمه كونتنت بوكس. يعني السي اس اس في شغله اسمها بوكس سايزنج، اذا انت كتبتها او ما كتبتها فهي الديفولت الها الكونتنت بوكس، وهي نفس البيهيفير اللي شفناه قبل شوي. طب في طريقة ثانية نظبط فيها فكرة الأبعاد؟ بقول لك فيه، تعال نتعرف عليها. نفس المبدأ، لكن هالمرة راح نحكي عن البوكس سايزنج بوردر بوكس. شو فكرة هاي البوردر بوكس؟ سهلة جدا. عندنا هذا الصندوق، وعندنا برضو هذا الصندوق، وعندنا هذا الصندوق، نفس المثال السابق. اجينا على أول بوكس قلت له بادنج ليفت ورايت 10 بكسل. شو حيصير هون؟ أول شغلة انتبهت عليها إنه الصندوق ظل محافظ على حجمه ما كبر. طيب ليش؟ قال لك الويدث قديش؟ 300 ليفت ورايت 10 10 20، 300 نقص منها 20 صارت 280. طب شو استفدنا يعني؟ قال لك الويدث صار 280، والبادنج طبق لك إياهم 10 على اليمين و10 على اليسار، فقديش صاروا؟ 20. 20 زائد 280 300. فهو بيحافظ لك على العرض كامل اللي هو 300، لكن بصير نقص من ال 300 البادنج. هتقول لي لسه الفكرة مش كثير واضحة، خليني أشرح لك إياها على الجرين. نفس المثال السابق 10 بكسل سوليد بلاك. هتنتبه إنه أخذنا البوردر هيو لكن ما كبر. وشو السبب؟ قال لك الويدث 300 10 ليفت و10 رايت 20، نقصها من ال 300 هتصير عندك 280. فالعرض الخاص في الصندوق 280 زيد عليها 10 10 يطلع 300. طيب والهايت 50، وقلنا التوب 10 وبتم 10، 50 ناقص 20 هيطلع 30. طول الصندوق 30 بس زيد عليها 10 توب و10 بتم يطلع 50.
فأتوقع الفكرة صارت واضحة. الهدف منها إنه أنت بتحكي مثلا هذا الصندوق 300 عرض و50 طول، تعطيه بادنج، تعطيه بوردر، ما راح يتغير الويدث ولا الهايت، حيظل نفس النتيجة، كويدث 300 كهايت 50. حيصير ينقص فقط من الأشياء أنت بدك إياها. مثلا قلت له بادنج ليفت رايت، راح يصير ينقص لك منها من اليسار ومن اليمين. في المجمل أو في النتيجة النهائية راح يظل القيمة عرضها 300، ما راح تزيد عن 300. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. تعال نطبقها مع بعض عشان تفهمها 100%. أنشأت لك فولدر جديد 49 بوكس سايزنج، أكبر لك إياها شوي عشان تشوفها. هاي بداخلها في عندك إندكس. داخل الإندكس أنشأت لك 3 سكشن، 1 2 3. الكلاسات بوكس 1 بوكس 2 بوكس 3. نيجي هسه على الستايل. في الستايل عامل يونيفرسال سيلكتور، حكي لك هون مارجن 0 بادك 0، والبوكس 1 ريد، الهايت 50 والويدث 300. كمان باك جراوند كلر البوكس 2 بينك 50 300، ونفس الفكرة البوكس 3 بيبر 50 300. وهي النتيجة قدامك. شو راح نسوي؟ أول إشي راح أجي أطبق على البوكس 1 وأحكي له بادنج توب وبتم 0، لكن ليفت ورايت 10. سيف ما اشتغل. ليه؟ عشان مش حاكي بيكسل بالضبط. وهاي الفكرة هيو كبر. خليني بس أكبر هاي شوي زي هيك. أعمل رايت كليك انسبكت، وبدي أنزل لتحت لتحت لتحت، وهي البوكس موديل. خليني أعلمك طريقة أسرع. بدل ما ضلك نازل لتحت، شايف التاب اللي هون اسمها كوميوتد؟ اكبس عليها، هتجيب لك البوكس موديل بشكل سريع. خليني أكبر لك شوي هاي زي هيك عشان تشوفها. برضه نكبرها شوي، نصغر هاي شوي زي هيك. وقف لي هاي بالضبط. أنا كنت عامل ريسبونسيف، راح أشرح لك إياها في المستقبل لكن وقفتها. طيب شو انتبهت؟ إنه العرض قديش؟ 300. حتى يضوي لك إياها، انتبهت؟ طلع لي على الشاشة العرض 300 والبادنج 10 من الليفت و10 من الرايت، حتى ضوى لك إياها. هاي الويدث وهاي البادنج. طيب نيجي على فكرة البوكس 3 وأعطيها بوردر، وبدي أحكي له هنا 10 بكسل سوليد، وبدي أحكي له هنا بلاك. سيف. تعال نشوفها مع بعض. شو فكرتها؟ وقف عليها. قال لك أنت عندك العرض 300، البادق 0، البوردر من كل الجهات 10. طيب 10 ليفت و10 رايت 20 زائد 300 320. الهايت 50، توب 10 بتم 10 صار 70. وهي هاي الديفولت. يعني حتقول كيف يعني الديفولت؟ شوف معي، بدي أسكر لك الإكسبلور وأجي هون أحكي له بوكس سايزنج كونتنت بوكس، وهي هاي الديفولت وما تغيرت إلنا ولا أي إشي. وأجي هون كمان نفس الفكرة، هاي الديفولت. طب لو بدي أغيرها هسه للبوردر، مش حكينا في أنا شغلة اسمها بوردر؟ سيف. شو اللي صار فوق في الأحمر؟ تعال نشوفها مع بعض. أختارها. طب قال لي العرض قديش؟ انتبهت؟ كانت 300 في الأول، هسه صارت 280. ليه؟ لأنه في عندك بادق ليفت 10 وبادق رايت 10، هدول يطلع قيمتهم 20. وأنا حاكي له إنه مجمل العرض 300، فلازم يطلع 300. فقال لك بسيطة، بصير عندنا العرض 280 وهي 10 وهي 10 بيطلع 300. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. برضو بدي أجي هسه على البوكس 3 وأحكي له بوردر سيف، وبرضو المشكلة انحلت. أجي هون أختارها وشوف مع بعض. هتنتبه إنه العرض قديش؟ 280. نفس المبدأ 10 ب10 20 يزيد على 280 يطلع 300. طب طلع هسه على الهايت، كنا حاكي له 50. قلت له أنا مجمل الطول 50، يعني آخر قيمة له 50. قال لك تمام 30. ليه 30؟ لأنه في عندك بوردر توب 10 وبوردر بتوم 10، هدول قيمتهم 20. 20 زائد 30 هاي 50. أتمنى تكون الفكرة
صارت واضحة. خليني هسه أعلمك أفضل الممارسات. بدي أمسح البوكس سايز تحت والبوكس سايز فوق، وبدي أجي أكتبها فوق في اليونيفرسال سيلكتور عشان تطبق على كل إشي. بوكس سايزنج بدي أحكي له بوردر بوكس، وهي اتطبقت على الكل. خليني أحكي لك إنه هاي الطريقة القديمة. الطريقة الحديثة بتحكي لك، متذكر ما علمتك أنا السودو إليمنت؟ السودو إليمنت هتقول لي أتذكرتها. هاي الطريقة لا تطبق على السودو إليمنت، هتطبق على كل الإليمنت اللي علمتك إياه، زي مثلا H1 H2 image باراجراف، لكن ما راح تطبق على السودو إليمنت. وشو راح نسوي؟ نعمل كوما، select هي نجمة، after بعدين كوما، select هي نجمة بعدين before. هيك انت بتحكي له روح طبق لي على كل عناصر السودو إليمنت كانت after او before. اتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. هسه لو طبقت انت على اي عنصر فكرة السودو إليمنت راح يشتغل برضو معاك البوكس سايز بوردر بوكس. لكن برضو بيحكي لك مجتمع السي اس اس او مطورين السي اس اس بيحكوا لك هاي الطريقة راح تسبب لنا مشاكل في المستقبل، لانه السلكت يونيفرسال هي بكل بساطة بتعمل ابلاي، متذكر بتطبق عليهم كلهم. قال لك خلينا نسويها على شكل وراثة. طيب كيف نسويها على شكل وراثة؟ قال لك بسيطة. أول شغلة، بدل فكرة البوردر بوكس هون اكتب كلمة inherent. inherent هون معناته inheritance اللي هي الوراثة. هتقول لي طيب تمام، شو استفدنا؟ هقول لك متذكر مين كان يورثنا كل الخصائص؟ هتقول لي متذكر، هي تاج ال HTML. بقول له برافو عليك. ال HTML بحكي له زي هيك بوكس سايزنج، وبحكي له بوردر بوكس. هيك أنا غيرت فكرة وراثة ال HTML. مش كانت ال HTML في الديفولت تورث لي الكونتنت بوكس؟ هتقول لي كلامك صح. شو حكيت له هسه؟ بوكس سايزنج inherent يعني تورث من مين؟ من ال HTML. حيجي مباشرة على ال HTML، لأنه أصلا اتفقنا سابقا في الفندمنتال الوراثة كلها بتيجي من إيش؟ من تاج ال HTML، لأنه أصلا ال HTML تروح مثلا اندكس هتلاقي ال HTML ماسك كل الصفحة. هتقولي تمام تذكرت. فقلت له بوكس سايز هو عبارة عن بوردر بوكس، فحرفيا كل إشي هسه داخل الصفحة هيتبع فكرة البوردر بوكس. خليني أحكي لك إنه من أفضل الممارسات تتبع هذا الأسلوب دائما في أي صفحة CSS أو أي ستايل CSS. ليه؟ لأنه عشان ما نواجه مشاكل. مثلا خلاص إحنا في عندنا صندوق، يعني في عندنا خلينا نحكي قسم، أعطيته مثلا العرض 300 والطول 200، تعطي بادنج تعطي بوردر راح يظل محافظ على هاي الأبعاد. فهي الشغلة كثير حلوة، راح نطبقها على كل مشاريعنا القادمة. أكيد هسه راح تحكي لي طب بقدر مثلا أجي هون مثلا على البوردر وأغير طريقة عملها، مثلا أحكي له بوكس سايزنج كونتنت بوكس، بزبط؟ بقول لك بزبط عادي، لأنه إحنا معتمدين فكرة الوراثة. خليني بس أوقف لك البوكس سايزنج، أعمل كومنت، وهيك بنكون خلصنا محاضرتنا اليوم. أتمنى تكونوا استفدتوا منها، وبنشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.